بسم الله الرحمن الرحيم. يا جمال الله الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. حلوة حلوة. والضحى والليل إذا الله ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك الله. ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. الله. شيخ ايدي شمال. ايدي شمال. الله الله الله. هذا الثانية. مجمع القرى. مجمع القرى. أنت ملك القرى في العالم يا شاكر إجمال. بارك الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. شيخ شعبان ما شاء الله. أنت حبيبي. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما الله يحفظك. ووجدك ضالا فهدى. يا جمال يا جمال. ووجدك عائلا فأما اليتيم فلا الله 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 الله. ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة
الله. فأغنى فأما اليتيم فلا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لا لا تكبير الله أكبر لا لا تكبير شرف. الله الله. تشيرك تشيرك. أما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث